يلي صار بمرفأ بيروت قتلتنا المافيا، يلي مش بس هي أهملت هالنترات لسنوات طويلة، ولكن هي كذلك سمحت لمافيا غير بتبيع سلاح وتهرب متفجرات إنه تفوتهم على لبنان، تظهر قسم منهم يمكن، وتترك البقوة تيجي وقت مثل 4 آب يجي حدا يمكن يفجرهم ولا يقصفهم أو يحترقوا بثالث احتمال. بالخط الأول مين صاحب هالباخرة اللي اجت على لبنان؟ وهون مبين عدد من الشركات يلي هي شركات وهمية بمعظمها، ولكن عندها ريجستر بدول خارج لبنان وصارت موجودة بإيد القضاء اللبناني. وكذلك مين أبقى عليها تتنزل من الباخرة تصير بقلب العنبر ويظهر قسم منها بهديك الوقت يبيعه ويستفيد منه، ولا هي الديستنيشن كانت تبع التهريب الأساسية. وكذلك مين إجا بالآخر وتسبب بهذا الانفجار. هذا الخط الأول يلي نحن ناطرينه من محقق العدلي بقرار. من مسؤول عن إدخال بواخر تحمل متفجرات على مرفأ بيروت؟ أولاً اليونيفيل البحري يلي هو مسؤول عن كل مياهنا الإقليمية وعن البواخر اللي بتفوت عن لبنان منذ سنة 2006 بعد حرب تموز. اليونيفيل بينبش هاي البواخر، بيخبرها، بيتعاطى معها، وبأكثر من مرة اليونيفيل وقف بواخر وأبعدها عن الشاطئ اللبناني، حتى في بواخر راح على قبرص وعلى اليونان نبشها اليونيفيل. مش بس اكتفى باللي بيجوا على بيروت، روزوس مرقت عن اليونيفيل وخبروها اليونيفيل وما أخذوا تدبير تجاهها. هيدي نقطة استفهام كبيرة. مين التاني المسؤول؟ هي قيادة الجيش اللبناني. ليش؟ لأنه قانون المتفجرات والذخائر بيحصر الصلاحية عند فوض الحكومة للمحكمة العسكرية، لأنه هيدي استعمال متفجرات. وكذلك هناك مسؤولية على مجلس الوزراء اللبناني، لأنه هو بيمنح الترخيص لا إدخال هيك باخرة، وهون وزارة الداخلية هي التي تعرض على مجلس الوزراء هذا الموضوع وبيتاخد قرار بمجلس الوزراء عادة، وهيك بيفوتوا أنواع أخرى من المتفجرات إلى لبنان. حالة روزوس كل هيدا ما كان عم بيصير. وزراء الأشغال مسؤولين مباشرين عن إدخال النيترات، عندهم مسؤولية لأنه هن أعلى سلطة بوزارة الأشغال. وصلت الباخرة على أيام غازي العريضي، أدخلت على أيام غازي زعيتر، تكملت بوجود فنيانوس، ورا فنيانوس إجا النجار. يعني هولي كلهم عندهم مسؤولية، وهون الريسبونسابيلتي حتى لو تقصيرية بهذا المجال هي أساسية. كذلك عند وزراء المال في مسؤولية، وأساساً في كتار منهم في تواقيعهم موجودة. بيطلعوا بيحكوا كلام بيقولوا للناس ما بنعرف وما كنا نعرف. هذا كذب. كل واحد بمركز مسؤولية بيعرف، والبرهان يلي هلأ عم بيشوفوه الناس. هذا المستند وقت دخلت روزوس مكتوب عليها إن متفجرات اكسبلوزيف. كذلك القضاء اللبناني قاضي العجلة جاد معلوف أخذ القرار. وإذا بنرجع لسنة 2014 من اختار العنبر رقم 12 هو رئيس اللجنة المؤقتة لمرفأ بيروت حسن قريطي. وهذا المستند يثبت انه هو بيقول لهم تروحوا بتحطون بالعنبر يلي هو مخصص للمواد الخطرة. ليه؟ لأنه هولي متفجرات. يلي بيصدم هي هالمراسلة تبع سنة 2016 اللي راجعة من عند الجيش اللبناني، موقعها اللواء سلمان، وبيقول فيها شهر 4 2016 بيقول بيعون تصرفوا فيهم، نحن بريين ذمتنا منهم كجيش لبناني، مع انه هن مسؤولين عن المتفجرات. مين بده يتصرف فيهم غيرهم؟ يعني ينزلوا هن يواجهونا ويحكوا، هن الزملاء المتخبيين ينزلوا ويحكوا. كرمال هالدمات شيلوا الحصانات. ليه ما بده يرفع الحصانات؟ من شو خايف؟ بدنا نضل نطالب بحقنا،
لاخر نقطه بدمي. بدي طالب بحق دمجان. هون حقهم اهالي الشهداء والضحايا يسألوا انه قائد الجيش اللبناني بوقتها وين مشغول كان عالجبهة بعرسال، كان عالجبهة بجرد راس بعلبك عم بيقاتل نصرة وداعش، كان عم بيرد مسلحين، كان عم بيقاتل إسرائيل على الحدود. وين كان قائد الجيش؟ لا، قائد الجيش كان عم بيشم هوا، قائد الجيش كان عم بيطير بوحدة من رحلات الاستجمام تبع محمد الحوط على حساب مصريات اللبنانيين. معه مفوض الحكومة المحكمة العسكرية بوقتها صقر، معه سعيد ميرزا مدعي عام تمييز السابق، معه عدد كبير من المدراء العامين والسياسيين. بذات الوقت آخر أدار 2016 اللواء طوني صليبة لما استلم أمن الدولة عين مجموعة من الشباب على مرفأ بيروت بيرأسهم الرائد جوزيف النداف. الرائد نداف بلش أول 2-3 ينبش على هالبور، وفعلا كون ملف عن فساد لإدارة مرفأ بيروت وحسن قرايتي. بيحمل هذا الملف لواء صليبة بأوائل أيلول 2019، وهون ما كان في بعد واصلين عن النيترات، وبيروح فيه عند رئيس الحكومة بوقتها سعد الحريري وبيبلغوا عنه. سعد الحريري بدل ما ياخد تدبير ليعمل إصلاح، بوقتها كان عم بيوعد كل المجتمع الدولي وسادر وغيره يخبرهم عن الإصلاح، خبرية الإصلاح. بينزل على البور وبيقول من البور بأول أسبوع من أيلول 2019 بيقول حرفيا أنا جاي لأتأكد بنفسي من بور بيروت وبهنيهم لأنه هذا البور عم بيعمل إنجازات وبيغطي هيدي المخالفات. وليتأكد الرئيس الحريري بوقتها إنه نحن مش ممكن نوصل على أي ملف فساد ليقطع لنا كل الطرقات. شو بيعمل؟ بياخد قرار هو الأخطر بتاريخ الجمهورية الثانية في لبنان، جمهورية ما بعد الطائف، والتدخل الأفضح من السلطة التنفيذية بعمل السلطة القضائية. بياخد قرار ب 26 أيلول 2019 بيطلب من كافة الإدارات كافة الأجهزة حصرية مخابرة مدعي عام تمييز غسان عويدات. وهون بتأسف إنه مجلس قضاء الأعلى برئاسة قاضي سهيل عبود واختيار من الأعضاء يلي بنعرفهم ونحترمهم ما بيعملوا أي تدبير معاكس، ما بيعترضوا، ما بيرفعوا الصوت وبيقولوا لا ما بتتدخل فينا يا رئيس الحكومة، نحن سلطة قضائية مستقلة. بالعكس بيسكتوا بالكامل وما بيعملوا أي تدبير. شو بيصير من هونيك ورايح؟ هيدا الشاب رائد جوزيف النداف بيكمل تحقيقات بالبور، ما بيوقف، بيعمل واجباته وعم بيعمل ضميره. وهو وعم بيبحث بالمرفأ في شاب آخر بالجمرك، واليوم للأسف هو بالحبس، هو نعمل براكس بيخبروا عن النيترات الموجودين بالعنبر رقم 12 وبيقول له هودي خطرين جدا، وأنا إلي سنوات بجرب إنه نشيلهم، عم نسعى ما حدا عم بيرد علينا، جرب أنت بركي أنت تقدر توصل لمطرح. وفعلا نعمل براكس بيسلموا مستندات عن النيترات، بيشرح له الموضوع للرائد نداف. ب 28 أيار 2020 الرائد جوزيف النداف بيتصل بمفوض الحكومة للمحكمة العسكرية القاضي بيتر جيرمانوس بوقته. بيتر جيرمانوس بيجاوبه للنداف بيقول له أنا ما لي علاقة، ما خصني، رغم أنه عم بيقول له في متفجرات. بطبيعة القاضي مفوض حكومة أنه ياخد تدبير، مش ما خصني، دغري بيقول له ما خصني. في قاضي عجلي عمل الملف من 5-6 سنين، روح لعنده. بشطارة الرائد النداف بيرجع بيتصل بالقاضي غسان عويدات مدعي عام تمييز كمان ب 28 أيار 2020 وبيخابره بيشرح له عن الوضع. مدعي عام تمييز بيقول له فتح تحقيق، يلا 2 وأسبوع قبل الانفجار. بيجيب المولى وبيجيب العوف من الإدارة وبيجيب أشخاص بيحقق معهم، بيسألون عن النيترات وبتجي كل الأجوبة إنه إيه هيدا شيء هونيك موجود من زمان بقرار قضائي ونحن ما عم نعمل شيء، ويلي حارس قضائي قال له أنا ما عم مارس صلاحياتي. يعني فضيحة كبيرة بتبين بتظهر بيومين تحقيق. بخابر الرائد جوزيف النداف تيعطيه النتيجة للقاضي غسان عويدات، بيشرح له بيقول له القاضي غسان عويدات
بأمر قضائي طلب من إدارة مرفأ بيروت، يعني من حسب قرايتي، يروحوا يسكروا الفتحة ويلحموا الباب. هاي خبرية الحين. واختم التحقيق وودي لي إياه. ليه؟ شو معناته؟ تياخد تحقيق اللي عنده مدعي العام، يا إما بيتوسع بتحقيقاته وبياخد قرارات بيوقف ناس مفترض يتوقفوا كانوا المهملين بلحظتها، أو بيحفظ الملف بيقول ما في شيء خطر، بيضبوا بالجرور وخلصت الخبرية. وعمليا ب4 حزيران، ليك هذا تاريخ مهم، شهرين قبل الانفجار، 4 حزيران أمن الدولة سلموا النيابة العامة التمييزية تحقيق مرفأ بيروت يلي مكتوب بقلبه إذا انفجروا هول النيترات بيتفجر مرفأ بيروت، مكتوبة، ويلي بقلبه في مستندات وفي التحقيق كامل، محضر التحقيق. تسلموا ب4 حزيران لنيابة العامة التمييزية. شو صار فيهم؟ مشي. بهذا الوقت تتشوف شو عمل لواء توني صليبة، شاف انه التحقيق القضائي ما اخذ الموضوع بهيدي الجدية، صار يروح يبرم، راح يخبر انه هيدي قنبلة موقوتة موجودة هونيك. وبيعرفوا بالقصر الحكومي حسان دياب كان عم بينزل على المرفأ، ويلي قال له ما تنزل يلي هو الضابط بالقصر الحكومي معه بإيده بيعرف انه في متفجرات، لانه بيعرف انه ورقة الادخال يلي قلت لك عنها يلي من اول ما وصلت روزوس مكتوب عليها اكسبلوزيف، معه خبر ضابط يلي قال له حسان دياب ما تنزل لتحت. ليش؟ هودي كلهم بده يبينون لمحقق العدل. وفقع المرفأ، وهون المؤسف بدل ما يجي قاضي كان دغري ويستلم التحقيق يلي مشي بالتحقيقات هو مدعي عام تمييز يلي كان ديجا معه الملف. وأول شغلة صارت توقفوا الجمارك وتوقفوا أمن الدولة، يعني الأشخاص يلي كانوا عم بيحذروا عم بيسعوا تيشيلوا النترات هن صاروا بالحبس، بينما المسؤولين الحقيقيين لا صاحب النترات بالحبس يلي جيبهم على لبنان، لا يلي يمكن أخذهم على مطرح تاني وهربهم عبر الأراضي اللبنانية بالحبس، ولا يلي ورا الشركات بالحبس، ولا حدا من المسؤولين الأمنيين العسكريين والسياسيين وزراء وغيرهم بالحبس. وكذلك ما في حدا من القضاة اليوم موقوف بهذا الملف، لأنه عمليا النترات بلشت بخطأ قضائي وفقعت بتحقيق أخطأ القاضي غسان عويدات ما لازم يكمل هو بالملف. أول شيء هو لأنه كان عم بيحقق بالموضوع فهو يتحمل المسؤولية. تاني شيء هو صهره غازي زعيتر ومحمد زعيتر وغيرهم، ما في رابطة عائلية كبيرة ما بيقدر يكمل. قاضي بيطار، نحن بنشد على ايدك وقلنا لك من اول يوم بلشت فيه انه نحن جنودك. محقق العدل ما في حدا فوق راسه، محقق العدل هو سيد نفسه. حتى هي العريضة النيابية اللي عم تعمل بمجلس النواب هيدي لا تلزمه المحقق العدل، هو يتخذ الإجراءات وفقا لنصوص قانونية. والمحقق العدلي حتى مدعي عام تمييز ما بيقدر يتدخل له بتحقيقه. المحقق العدلي عنده كامل صلاحيات، بتقلي أنا شو بتوقع؟ أنا بتوقع تتحقق العدالة. أول شيء في ناس بالحبس طولوا بالحبس، هودي في ظلم كمان ما بيصير هيك. 2 يلي برات الحبس لازم يصيروا بالحبس. 3 لازم ينعرف حقيقة مين صاحب هيدي المواد المتفجرة. و4 كيف تفجرت، لأنه اليوم إذا بنبرم بين أهلنا بالأشرفية والمنطقة كلهم يلي شاهدين عيان بيحكوا عن أصوات طيران. هل كان في طيران؟ هل كان في درون؟ هل كان في طيران ما بيلقطها الرادار؟ موجودة، هودي موجودين بإسرائيل عندها إياهم وغير دول عندهم إياهم. يعني بحق لنا نشك، نحن معودين على الاعتداءات يعني. وإذا بتشوف من النتائج انفجار بور بيروت كان نوك أوت للشعب اللبناني، يعني كان ضربة قاضية لإلنا. هذا الضابط أيمن نور الدين، ضابط أيمن الساعة 2:03 كانت اتعلقت رتبته، بس اتعلقت رتبته طلع الانفجار. بتمهل نايتوه
العدالة بدها تتحقق، كله تحت سقف القانون. المهم اليوم انه اهالي الضحايا يكونوا عم بيشتغلوا على الملفات القضائية ويلاحقوها، ما يستسلموا، وهن ما رح يستسلموا. أكثرية رأي العام الأوادم بلبنان دعمهم وخلفهم ومعهم، وهيدي القضية إذا نجحت وحققت العدالة أستاذ، هيدي هي رح تكون المدماك الأول. هيدا حجر الزاوية، ما في شيء تاني أبداً بكرس إعادة تركيب وبناء هالدولة إلا الوصول إلى العدالة بملف مرفأ بيروت. نحن عم نقاتل عنكم يا شعب لبناني، نحن اولادنا راحت يا شعب لبناني، ما عادش ترجع.